السائق. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. من أراد أن يسوق سيارة أو دراجة عليه أن يتخلق بالخلق الحسن، وعليه أن يتحمل وأن يصبر. فالواحد منا عند قيادة السيارة يتحمل أذى الناس، ترى هذا يشتمه وهذا قد يعكس عليه وهذا يدخل هكذا وهكذا، فلذلك عليه أن يكون صابرا، فالصبر بأنواعه ضياء للقلوب. ثم هذا السائق لا يزعج الناس ولا يروع الناس ولا يدخل أرضا ليس مأذونا له أن يدخلها. هذا السائق إذا رأى إنسانا محتاجا يساعده له ثواب. نعم، في أيامنا كثير من الناس يخافون، ولكن يتوكل على الله، فعل الخير بنية حسنة له ثواب فيها عند الله عز وجل. وليعتبر كل واحد منا يقود السيارة أن بعض الناس ليس عنده دراجة، بل بعض الناس ليس عنده حذاء، بل بعض الناس ليس عنده قدمان. فلذلك احمد الله أن الله ملكك هذا، واتق الله فيما ملكك.